صباح العسل، صباح الخيرات والليرات والدولارات. صباح العواصف كني. طلع السما شلون صايرة يا زلمة. الساعة عنا هلا 7 الصبح. ودرجة الحرارة 14. طبعا فوق الصفر. يمكن بدنا شهر تاني لحتى، او شهرين تانيات لحتى تصير تحت الصفر، يبلش الصيع والبرد. هلا باكتوبر شهر الجاي بيدخل الخريف. لديسمبر راس السنة ببلش الثلج. ايام ببلش بكير، نوفمبر شهر ال 11 حسب. الله يبعث خير، كلهم عند الله يا محلاه. اليوم 3 13 سبتمبر، 13/9. هذا في وراي شحن مثل حكايتي، لك عم يشعل لي بيطفي لي بالاضويه. تقول انا عم بسوق تاكسي وما معي حمل وماشي عم بكزدر. يا اطلع عني يا هدي وامشي. يعني السرعة 80 هون بالشارع وماشي 90. أنا شو بدك أمشي لك؟ يعني 100 200؟ اطلع من وراي. اليوم عنا كم حمل؟ الله، هذا اللي معي من انجرسول لسنتراليا لتيفستوك. عندي محلين دا اوقف انزل فيهم حمل، وبعدين من نفس المدينة تيفستوك بدي اخذ حمل ل Mount Forest، لمدينة اسمها Mount Forest. بفضيه ب Mount Forest، برد بجيب حمل من Mount Forest على Tavistock، برجع وبعدها من Tavistock بروح فاضي على St Mary. من St Mary باخذ حمل وبرجع على البيت، بصف الشحن مشان بكرة. هذا الحمل تبع بكرة اخر النهار بدنا نجيبه من St Mary. ايه عنا كتير شغل اليوم. وكبسة المطرة الحلوة، كبسة كبسة المطرة الحلوة، كبسة، وال truck ما بيوقف وبدنا نروح على اليمين، وال truck ما بوقف وبدنا نروح على اليمين. كبسة المطرة الحلوة، كبسة. الله هون قلب المدينة ما لازم أدخل، لأنه في غير طرق للشاحنات، بس هذا الطريق بعرفه يعني أقرب، ما اروح الف لفة طويلة عريضة. واحد بنتبه وبتوكل على الله. ومنشوفكن بفيديوهات جديدة. خلونا شوي هيك نلتهي بالسواقة. شكرا لدعمكن واشتراككم بالقناة وجرعة الأمل اللي عم تعطونا هيك. أحلى شباب وأحلى صبايا وأحلى أولاد أخوتنا، دمتم ودامت المحبة. أخوكم محمد ميرا.